وأخيرًا اكتشفت إيه اللي كان بيتعبني، إيه اللي كان بيشتت انتباهي وأنا مش دريانة، إيه اللي كان بيضيّع يومي وبيقفل يومي من الأول كده بمعنى أصح. المشاكل إحنا بنبقى عارفين إن هي مشاكل وبنسعى إن إحنا نحلها، لكن إيه اللي بيعطّل لنا يومنا وإيه اللي بيخلّينا في ضغوط كتير وإحنا فعلًا حتى لو مش عندنا مشاكل بنحس نفسنا في ضغط، ضغط عصبي وضغط نفسي من حاجات ما تخصناش أصلًا. تفاصيل صغيرة كده في يومِك بتخلّيكِ تحت ضغط، بتخلّيكِ في مقارنة، بتخلّيكِ ممكن تقولي إيه الحياة اللي أنا عايشاها دي. بقيت نفسيًا فعلًا باتعب، حاجات تحسّي إن هي عادية وبتمشي في يومِك عادي وأنتِ متعودة عليها، بس لمّا بتتراكم جواكِ تحسّي إنِّك بقى في عندِك ضغط داخلي، نفسيتِك كده مش مرتاحة، حاسة إنِّك طول الوقت عندِك مشكلة، مع إن أنتِ فعلًا ما عندكيش مشكلة، تحسّي بشعور كده إنِّك تعبانة، مثقلة، من غير أي سبب، مقفولة، مخنوقة، مش عايزة تكلمي حد، مش عايزة حتى تقومي تعملي حاجة في البيت. جيت في وقت معين كده قُلت لأ، أنا لازم أبعد نفسي عن المشاكل عشان نفسيتي ترتاح، علشان أكون أحسن، وفعلًا بقيت أحسن، بس فجأة ألاقي كل المشاكل اللي كانت شغالة في دماغي وكل الضغوطات موجودة تاني، فقعدت أسأل نفسي طب من إيه؟ إيه اللي بيحصل؟ إيه اللي بيوصّلني للمرحلة دي بالذات؟ مع إني أنا ماشية إن أنا ما أقعش في مشاكل أو أحاول أتجنب المشاكل، حاجة صغيرة كده في يومي ممكن ما تخطرش في بال حد أو ممكن تكون جات في بال حد بس برضه ما بيغيّرهاش. إحنا كلنا ما شاء الله دلوقتي بقينا نصحى قبل ما نعمل أي حاجة، قبل ما نتحرك من على السرير نمسك التليفون، تليفوننا في إيدينا، نقعد بقى نشوف الأخبار مين ده حصل له إيه، مين اتجوّزت، مين اتطلّقت، مين لا قدّر الله توفى، مين عمل إيه في مين، مين رفع قضية على مين، ده كلّه بيتخزّن في عقلِك، ده كلّه أنتِ بتقعدي تحسّي إنِّك شايلة هَم الحاجات دي، مع إنها حاجة ما تخُصِّكيش، فبتبدئي تشوفي صور دي على إنستجرام، وصور دي على تيك توك، وصور دي على الفيسبوك، تقعدي تقارني حياتِك بحياتهم، تقعدي تقولي اشمعنى هُم عندهم كده، مع إن إحنا طبعًا مؤمنين إن كل حد وله رزقه، بس المقارنة دي فعلًا بتبقى لا إرادية، بتبقى مثلًا ناس كانت صفر وفجأة بدأت تظهر، ده كلّه بيعمل ثقل كده عندِك، بيخلّيكِ مش مرتاحة نفسيًا، مع إن الأمر سهل جدًا، إحنا ما نعرفش الناس دي حياتها الحقيقية عاملة إزاي، ما هي الحياة اللي على المشاع في الفيسبوك دي أو في أي مكان من أماكن التواصل الاجتماعي، هُم بيحاولوا يظهروا أحسن ما عندهم، فإحنا مش عارفين إيه المستخبي عندهم، فما نقارنش نفسنا بيهم، ما نقارنش نفسنا بأي حد خالص، ولا بحد حوالينا ولا حد على السوشيال ميديا ولا أي حد، قارني نفسِك بامبارح، السنة اللي فاتت، وشوفي هتكوني عاملة إزاي السنة الجاية، ودي نقطة بتفرق جدًا، جدًا في حياتِك. تاني حاجة أنتِ بتقعدي مثلًا تفكّري مع نفسِك كده تقولي أنا متأخرة في عمل الموضوع الفلاني، أنا فاشلة، أنا مش قادرة أكمّل، أنا، طب ليه؟ ما بدل ما نقول الكلام ده كلّه ونخلّي نفسنا إن هي مش ما تقدرش تكمّل فعلًا، قولي أنا باحاول، أنا إن شاء الله هاوصل، أنا هاحط خطة لنفسي وهامشي عليها بإذن الله، أنا هاقدر وهاكون بإذن الله. صدقيني الحاجات دي بتفرق، أنتِ شايفاها حاجات بسيطة، شايفاها حاجات عادية جدًا، لكن في الآخر بتفرق جدًا، جدًا. تالت حاجة أنتِ مش محتاجة تكوني مثالية، مش محتاجة تثبتي كمان لحد إنِّك مثالية، أنتِ أهم حاجة بالنسبة لِك إنِّك تكوني رفيقة بنفسِك، رقيقة مع نفسِك، تحبي نفسِك عشان تقدري تكمّلي.
المثالية محدش بيكون مثالي، واللي بيسعى للمثالية يبقى غلطان. انت تسعي تكوني أفضل كل يوم أفضل، لكن المثالية مش هتحقق لنا حاجة. طب لما نوصل للمثالية هنعمل ايه تاني؟ احنا على طول في سعي، على طول بندور على نسخة أفضل، نسخة نحبها، نسخة نبقى في راحة نفسية معاها. فخليكي رفيقة ورقيقة مع نفسك. اوعي أبدا تلومي نفسك على حاجة، بالعكس، احتوي نفسك وقدريها وحبيها. هتلاقيكي بتنجزي كل حاجة وتعدي أي صعب. خامس حاجة، اوعي تهربي من مشاعرك، اوعي تستحملي فوق طاقتك. لو حزينة احزني، لو مبسوطة افرحي، لو حاسة بخوف خافي، وطبعا ده كله بالحدود. ما تتمديش في المشاعر زيادة عن اللزوم. حاجة مزعلاكي احزني، مفيش أي مشكلة، عيطي، طلعي كل اللي عندك. حاجة مفرحاكي افرحي طبعا واتبسطي، فرحي كل اللي حواليكي. اوعي تفكري ان القوة انك تتجاهلي مشاعرك، انك على طول الوقت تحسسي الناس اللي حواليكي انك تمام وزي الفل، انك مستحملة كل حاجة وبتمتصي اي حاجة. اوعي تعملي كده. حزن الوقت والفرح الوقت وكل حاجة لها وقتها. انت في الاول وفي الاخر انسان عندك مشاعر. صدقيني لما يكون في حزن او ألم وخرجتي المشاعر دي، الدنيا بتهدى معاكي، مفيش تراكمات بتفضل جوه. ده كله بيفرق جدا جدا في نفسيتك وفي سلامك النفسي. سادس حاجة بقى، حاجة بسيطة جدا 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 بس بتفرق جدا برضو. ساعدي نفسك بأقل الإمكانيات عندك. كوباية قهوة، قطعة شوكولاتة. ودايما في معظم فيديوهاتي النقطة دي بركز عليها، لأنها فعلا بتفرق. لما تكوني قاعدة بتشربي فنجان قهوة كده في هدوء مع نفسك، بتعيدي حساباتك، تفكيرك، أو ما بتفكريش في حاجة خالص، قاعدة وبس. ده والله بيفرق جدا جدا، إنك تعرفي تكملي يومك، تكملي أسبوعك، تكملي حياتك كمان. فعلى طول كافئي نفسك وما تنساهاش. طبعا أنا شايفاكي يا اللي بتقولي إيه التفاهة دي، لكن لا، صدقيني الحاجات دي مش تافهة خالص. اللي هيجربها هيقدر حاجة زي كده. الحاجة دي بتسبب لك آم، شعور، إحساس جميل كده في نفسك، بتقولك اطمني، تقولك هتنجزي، هتحققي، هتعملي كل اللي انت بتحلمي بيه بخطوات بسيطة وهادية. صدقيني الحاجات دي مع الوقت تخليكي هادية جدا في طريقة كلامك، في طريقة محاسبة نفسك كمان، في طريقة كلامك مع الناس، مع اللي حواليك كلهم. تحسي ان الدنيا اهدى واهدى بكتير. تحسي انك فعلا كل انجاز بتعمليه بتبقي ممتنة لربنا ان هو قدرك انك تعمليه. كل حاجة حلوة انت بتعمليها تبقي فرحانة ومبسوطة بيها بجد، لانك ما بتأفوريش مشاعرك زيادة عن اللزوم، وبتدي كل حاجة حقها. وفي كل وقت بتحسي انك بقيتي اقرب نفسك فيه، بتفرحي بجد، وتعرفي ازاي ان الخطوات دي فرقت معاكي بجد. احنا نفس، وبنتأثر بأي حاجة. فما تخليش آه نفسك تبقى في مهب الريح زي ما بيقولوا. قوي نفسك بنفسك، هتلاقي نفسك فعلا، هتساعدي نفسك، هتكوني أفضل، هتكوني إنسانة سوية. الخطوات الصغيرة دي هي بس اللي انت كنت محتاجاها من البداية، مش محتاجة غيرها. أشوفكم في رحلة جديدة من رحلات كيان. بحبكم في الله.